يقدم لكم هذا البرنامج برعاية اتصالات الجزائر. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية بليك. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل، اللي يهمنا هو انتوما. مع راني بريميوم استمتعوا بقلب الحبة في رمضان المحبة. مرحبا بيك ودير الزوم، رانا فيك صرا خلينا ملوم. مرحبا بيك ودير الزوم، ورونا كش ما جبتو جديد اليوم. راني في طيموش ندور لاكازات في زمان ولينا اللور، خليني ندور في الارض ياك اللي فات مات، الفراق صعيب mais fort. مازالني كاره يا جماعه، شوفوا واش كاين في ساعه. صابي لي شان ماشي لاتي، بنات المحروسة ورباعه، ودراما ولات كوميدي، كوميدي ولات دراما. راني في حصله يا جماعه. اصبر اصبر. ايه، والحل كيفاش؟ وقيلا ندورها اذا les faux raccords في zoom huit، تشوف les sodax في zoom huit، le jeu d'acteur في zoom huit، décor و costume في zoom huit، مع مستر اكس في zoom huit، حراشي حاضر في zoom huit. تي بي بي كوبي، خلينا نبدا الحلقة هاي. السلام عليكم، معكم مستر اكس في حلقة جديدة من زوم. اليوم راح نهضروا على feuilleton واحد اخر، سيد الرجال. سيد الرجال افضل دراما وبالك افضل مسلسل في رمضان هذا، في رمضان كاع جازو. ورضا عجبتك شوية الاخطاء اللي دارهم رضا في الاختيار الاول ما حاش نزيدو نشوفوهم، parce que العام هذا عندنا اخطاء جدد. غادي نقصر تزعفوا بالخف، لا غادي نقصر sérieusement. كاين تطور كبير من الاختيار الاول لسيد الرجال. راكم تستناوكش ما لا لا ما كان والو، صح هذه هي la vérité. واش mais الغلطات فيها سيد الرجال راحوا في la facilité في l'installation تاع les personnages. par exemple واحد mécanicien باش يبينونا بلي mécanicien، واش داروا؟ هاي واحد يروح يدير جول، هاي هيا لا قل عمي الجيلالي. لا جابك ربي يا مراد وليدي، طوموبيل ما يشعفوش بها يا حال capot عمي الجيلالي. السيد كيلعب في الطريق normal ballon مع ولاد حومته، حتى لقى روحو حل capot، دخل يشوف في ال joint culasse ولا واش كان يحوس. سي محمد واش بيك واش بيك؟ ما فهمتش. يا خو انت ماشي dentiste في المسلسل؟ ايه dentiste في المسلسل، من بعد؟ ايمان خلاص جابك ربي يا خو، عندي ضرس العقل مهبلتني يا خو هنا. هديه ما كاش الوقت. سيدي الرجال كي حب يبينوا لك بلي personnage واعر وحقار وعبالك découvrir ها بلا قالوا ما كاش الوقت. السلام عليكم. هذا وين؟ اسمح لي مسيو رشيد، صرا لي un problème de transport، c'est la dernière fois. هذه شركة ولا سوق؟ من الفوق اللي يزيد يدير retard يتحاسب. هذا شرف ليكم تخدموا في شركة الذهبي. بالك الحقره مليح مليح، عايز نزيد نحقروا شوية معاي. صباح الخير عليكم. صباح الخير سي رشيد. oui. بعثتني لبنى قالت لي باش نطلع نقي البيرو. اللي يجي ينقي درك normalement انت تجي قبل منهم كاع. femme de ménage، خدامين، الحجر، اي حاجة تجي في الطريق يحقرها. الفنان القدير فؤاد زاهد ما يشفى هو يلعب يا حقار يا سكرجي يا قتال، واحدة من ثلاثة. ما عرفتش كيفاش يقنعوه في كل مرة باش يلعب le même rôle. يا فؤاد فهمني. لا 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 خويا اسمح لي، انا عييت تلعب قتال وحقا وسكاجي c'est trop خو. لا لا ال rôle تاع المرة هذه تلعب le fond تاعك ناس ملاح. ها شوف. enfin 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 حنبدل شوية. عارف صح انا نلقى هنا بلي مازالني قتال وحقا وسكاجي، واش بدلت لي؟ لا لا le fond تاعك، قلت لك le fond تاعك ناس ملاح، mais في الصح قتال سكرجي كيما مالف. mais مالك عاد ال fond ناس ملاح وكدايا نقبل بها هدايا. كلشي مبروك. راني معاك ان شاء الله. الحلقة تاع سيد الرجال simple simple بزاف، adaptée لكل طبقات المجتمع. من ذاك تلقاهم يتريتيو في des sujets كبار كيما الحرقة par exemple. واش دير بلور في الصحراء؟ ما فهمتش، تخدم التهريب؟ راني رايح نحرق. وين تحرق؟ للمالي فوق الجمل؟ لا صاحبي اختي واش راح دير؟ كيما قادر في نفس الحلقة تلقاهم يهضروا غير على الشخشوخه. كانت شخشوخه يستنى فيا في الدار، لازم من جوع. هاني طيبت شخشوخه صباح. تاكل شخشوخه وانا ناكل frites omelette. شخشوخه واش فيها شخشوخه؟ دير شوية بصل، شوية زيت، شوية لحم، خليهم يتقلاو وخلاص. ايه علاش الشخشوخه اليوم؟ انا ما عنديش ليها الجهد. يعني تخيل فيهم كي كانوا يكتبوا في السيناريو. bon انا je pense نتريتيو sujet تاع الحرقة من الحلقة الاولى. مليحة، ونتريتيو ثاني sujet تاع زواج زوجة الاخ باخيه بعد وفاته. شخشوخه. واش قلت واش قلت؟ لا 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 لا، تشد غير تشخشوخه، هذا ما كان. هام les sujets الشابين لازم نديروهم. لازم نديرو sujet على الشخشوخه، مليحة الشخشوخه في ال feuilleton، لازم نوعوا لهم. دوكا sérieusement نشوفوا غلطات تاع الصح في الحلقة الاولى برك، نشوفوا زوج غلطات تاع المونتاج. نخدمو زيد نعطي له طفله. اروح ابردني خير، اروح. معمر. دور معاه بعد شي كامل هذا اللي صرا، مازالك مع عثمان واللي بسبتو بنتك خرجت من الدار. ما عندي. la séquence تقطع direct في النص كيما كان والو. كيفاش راهم يديروا في ال montage؟ la séquence هي normalement نكوبيوها هنا. هو هنا ال générique، la pub منا، هنا سوا سوا. ماشي، ما زيد شوية شوية هنا، زيد شوية هنا. وين زيد؟ هنا؟ تما، سوا سوا. هنا مليحة مليحه. هيا هاك تحيد deux séquences واحد اخرين. ما كاش منها. لصق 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 لصق، عندك سكوتش؟ عندك سكوتش؟ عندك سكوتش؟ لصق لصق لصق، عندك بزاف، عندك بزاف. وكاش واحد يقدر يفهمني في اللقطة هذه؟ هاي صح. ما تخرجيش بلا بيها. اه لازم. رفدت الخمار، مراد قال لها ما تخرجيش بلا به، قالت له لازم، mais خرجت بلا به. انا je pense هذا message المخرج حب يورينا كيفاش كان يتلبس الخمار وكيفاش ولا يتلبس. كانت تكمل هكذا ما تفرحش يا مرا، ما نسيتي والو. هي ما خي نسيت خماري. تخرجيش بلا به. هي باينة هذه، واش على بالك؟ ما نحشموش حنايا، واش على بالك؟ هي من بعد ابخي. شفت كيما رضوان حب يحبس خوه باش ما يحرقش وما قدرش، مراد كان يمشي. شفتوها؟ دقيقة من بعد نشوفوا رضوان يهضر مع ال fiancée تاعو ويقول لها: صار اخويا حرق راه في البحر، ابيش لو ميت ولا حي، اش كديرنا في هاد la pression؟ رضوان خوك مازال يمشي، مازال ما لحقش même pas الفلوكه، وين يغرق في القدران. من بعد déjà باش نشوفوا مراد مع واحد في الفلوكه ومازال ما قلعتش. اش بيك راك خايف؟ البردان عنده مريض صاحبي. راك بالحمى انت يا صاحبي، كان ما جيتش هاد الخطرة كان خليت الخطرة الجاية. هذا ماشي مراد ال mécanicien، هذا مراد الطبيب. مسو يا ربي à peine فوق اللحية قالوا عندك الحمى. Suivant، عندك الحمى. Suivant، l'anémie. Suivant، c'est انت على بالك درت la morgue، روح حسب. مراد غرق مسكين، اللي كان بالحمام مريض راح يموت سلك، ومراد غرق مسكين. مات مات، قلب بينا البوطي، ما جيت لحق عليه كان هود في الماء. كيفاش ده هود في الماء وال gilet de sauvetage اللي كان ضربها خرطي؟ Même هما سيو يبينوها باللي هود في الماء ما قدروش، بقى يفلوطي. Justement ال concept تاع ال gilet de sauvetage انها تصوفيك ما تخليكش تهود في الماء. Je pense que لابسها c'est pas un gilet de sauvetage mais un gilet imperméable. Imperméable مدرحه، على بها هود في الماء. C'est pas logique. مراد كيما داروا له الجنازة في الحلقة الثالثة. رضوان خويا ربي يرحمه. صافي يا اختي. حميدة. عظم الله اجركم. قسمت لي قلبي. حلقة كاع جنازه، غير الطعام اللي ما جابولوش ناكلوه. من بعد داروا لنا بعد 9 اشهر. بابات رضوان ومراد سقسا اختو على بنتها فريال. فريال دوك فريال كبرت راهي في الجامعة. فريال كبرت راهي في الجامعة، خليكم كاتبين بعد 9 اشهر ماشي بعد 9 سنوات. اش بيكم؟ كيفاش تكبر الطفلة هذيك؟ كيفاش تكبر؟ ما فهمتش. معنا فريال اليوم. فريال شحال في عمرك؟ 16 سنة. كما راكم تشوفوا مشاهدينا الكرام، فريال في عمرها 16 سنة. ماشي 16 سنة، هذيك مقبله 16 سنة، دوكا 17 سنة. هذا وين كنتي 16 دوكا 17. كما راكم تشوفوا مشاهدينا الكرام، فريال في عمرها 17 سنة. لا لا ماشي 17 سنة، هذيك مقبله ثاني، دوكا 18 سنة. اطلقوا روحك شوية دوكا نكبروا هنايا. كما راكم تشوفوا مشاهدينا الكرام، فريال في عمرها 20 سنة. ايه كيفاش فقت لي l'anniversaire تاعي اليوم؟ Exact. المخرج تاع سيد الرجال كانت عنده نظره اخراجيه مختلفة، c'est pour ça عطانا مشاهد original. Original ولا originaux ولا المهم مشاهد. علاش رحتي لعنده؟ قلت لك défendi عليا انايا. درت هادشي على جالي. ما ديريش هادشي على جالي، ما نسحق السماح تاع رشيد يطيح لك من قيمتك. على بالي بلي باباك، بصح كان لقاك تما وكان بهدلك. وعلاش رحتي لعنده؟ درت هادشي كاع على جالك. ما ديرش هادشي على جالي. واش قلتي واش قلتي؟ ما قلت والو، je pleure. ما سمعتش، عاودي عاودي. انا نبكي. بيش تحبوا تزيدوا عليها. حسبي الله ونعم الوكيل. ما هيش وانت رايح مولي. طبعا المشهد هذا يعيطوا له مشهد من وراء الستار، باش يبين لك المخرج بلي كاين barrière بين les deux personnages، وهذا فيه دلالات ايديولوجية كبيره، وبالك عجبو الكادر برك داروا. هذا ما كان معكم مستر اكس، سلام. ما عندناش chute، c'est bon. اي السلام عليكم. مرحبا بيك ودير ال zoom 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 zoom، رانا في قصرة خلينا ملوم zoom zoom zoom. مرحبا بيك ودير ال zoom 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 zoom، ورونا كش ما جبتو جديد اليوم. قدم لكم هذا البرنامج برعاية اتصالات الجزائر. قدم لكم هذا البرنامج برعاية بليز. قدم لكم هذا البرنامج برعاية آجل. آجل اللي يهمنا هو انتوما. مع رامي بريميوم استمتعوا بقلب الحبة في رمضان المحبة.